السلام عليكم اخواني ومشاهدينا الكرام، متتبعين ميزة عقار الشمال، كتقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا بكم في مدينة مرتيل. واليوم مع ميزة عقار ديما كنجيب لكم الجديد، كنشوف لكم شقق رائعة جديده، الفراش عاد فرشات، شي حاجة لوكس، يا سلام. ما تنساوش اخوتي اللي شافوا هذا الفيديو partager معنا باش يوصل للناس اللي كيقلبوا على الكرا والشراء، واللي ما abonné ش يتابوناو. وما تنساوش اخوتي تخليو لنا التعاليق والكومونتيرات ديالكم باش نشوفوا الاخطاء ديالنا، منها نتعلموا. والسلام عليكم، وخليكم اخوتي تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. عندي وحده كتبقى 900 درهم، ناقصه غير clima والويفي، حتى هي جديده، صافي، ناقصه غير clima، ولكن هاوية بزاف. لا شوف، غير علاش 3 دقائق. شوف كلش، شوف كلش، كلش ديال راسي، 3 دقائق. علاش عندي غلط؟ صافي، السبت ملي تجي عيط. شوف، غادي اخر ثمن عندي 7 900 درهم، جديد، عندي جديد. صافي، لا، اخر ثمن، وملي تجي السبت ان شاء الله يكون خير. وصافي، ملي تجي ان شاء الله يكون خير.